تفضل عيني، تفضل تفضل. بالعالم الثاني. العالم الثاني. هذا شنو هذا؟ واقفين هنا بالديسكورد قلنا. بالعالم الثاني، بالعالم الثاني. شنو ذول واقفين هنا على اي اساس؟ بارك الله بك، احنا حماية النائب شعلان. انت حماية النائب شعلان؟ اي نعم. او على اي اساس سادين الطريق هيك؟ بارك الله بك، اولوية قصوى حاليا لحضرة النائب. حسين بس شوف الصوت مال الكل موجود بال live. نعم. عيني، اي عيني، بالنسبة الك انت والجماعتك، انتم مالكم اي حق تقطعون الشارع عن الناس، الناس اشتكوا عليكم. بارك الله بك، تأمين سيادة النائب هي أولوية قصوى حاليا. إيه؟ حمايته، وحاليا يعني تقدر يعني تفتر. إيه؟ وترجع من ما جيت. اقول لك شو انت تمضرط، لكان الجيش عراقي اني، شنو افتر وارجع؟ اخوي العزيز، إيه؟ اخوي العزيز، جيش عراقي على راسي، بس تفتر وترجع. ما ارجع والله، تفتح الطريق غصبا ما عليك وتحركون سيارات النائبنا. لاي لواء انت تنتمي؟ احنا لواء اي قاطع؟ لواء 22. لواء 22. اي. حاليا هسه راح اتواصل ويا الامر مالتك، يصدر لك نداء وترجع لمقرك. بارك الله بيك. اقول لك انت يعني انت تامرني؟ مو امرك، انا نادي على القائد مالتك، هو يسحبك. يسحبني شنو؟ حبيبي يسحبك حرك من المكان. حرك انت والنائب مالك، يلا حرك منا. اخوي العزيز لا تقول لي اخوي، انا مو اخوك، انا جاي انفذ واجب. لا. حبيبي انا جاي انفذ واجب. انا جاي انفذ واجب، انا اولويتي حاليا هي حماية النائب. بارك الله بيك. شنو حماية النائب؟ جاي اقول لك جاي انفذ حماية واجب. النائب حاليا، النائب عنده زيارة للميناء. اي؟ ودا يشوف الاوضاع مالت الميناء واوضاع المنطقة هاي، لان يعني بها شبهات فساد وهاي، فدا يحقق بالموضوع. بارك الله بك، انت لازم تتعاون وياي. احترم نفسك واخر من قدامي، احترم نفسك واخر من قدامي. الهمام. ما احترم نفسي يا اخي عزيزي. وخر عن طريقنا، قاعد اقول لك وخر عن طريق. افتح، افتح طريق. قلت لي يا لواء، قلت لي يا لواء انت. افتح طريق حبيبي، افتح. اتمسك يا لواء. شنو يا لواء؟ لواء 22 احنا. لواء 22. اتصل لي حضرة الملازم، اتصل لي بالقائد مالته، خلي. زين انت منين لك ملازم انت عيني؟ منين لك؟ بارك الله بيك، احنا يعني شركات امنية وعندنا رتب همين. والله انا على ابوي شركات اذا ما تفتحون لنا الطريق. ترى انا هسه عندي امر ارمي عليكم، تدري لو لا؟ هسه عندي امر ارمي عليكم. ما يصير ترمي علينا، انت عنصر تنفذ القانون، انت مو بكيفك ترمي علينا. لعد انتم هذا وهاي وقفتكم هنا. احنا نائب، احنا حماية نائب، يعني حماية رئيس. انت تعرف النائب شنو؟ رتبه وزيرك. رتبه وزير النائب؟ اي طبعا برتبة وزير. اي بس المفروض النائب يطبق القانون، مو سد الشارع العالم. بارك الله بيك، بارك الله بيك. انت حاليا لو تطلع واجب ويا القائد مالتك، اولويتك شنو تكون؟ انا ايش راح اسوي هسه؟ بي اك شوف تنحوك حبيبي، تنحوه. خل اطبق هنا، خل اشوف هذا النائب منو. يعني بلا زحمة عليك، بس نريد نطبق هنا قدامكم. ما جاي نتعارك احنا، نريد نطبق نسولف ويا النائب. قدامكم، غير اطبق الهمر قدامكم. حسين لا تخاف، okay لا تخاف، ما لك علاقة. حسين انت شفتني نزلت، المن باقي فوق، غير تنزل وياي وشوفهم ما هواي، انزل. مرة قلت لكم انا ممنوع تدخلون اي جهة تدخل هنا. سيادة النائب. السلام عليكم. سيادة النائب شلونك؟ شلون صحتك سيادة النائب؟ حياك الله، حياكم الله، حيا الله الجيش. الله يسلمك. سيادة النائب اذا ممكن يم العجلات مالتك اسولف وياك على انفراد. تمام تعال. اي والله سيادة النائب. شباب هنا. هنا سيادة النائب. صار سيادتك صار. سيادة النائب الله يخليك، يعني انتم الشعب من انتخابكم، انتم المفروض تخدمون هذا الشعب، انت منزل امر بمنع التجوال، ليش سيادة النائب؟ اي عندي شغل بالمنطقة اخي، هذا مو شغلك انت. شنو مو شغل هذا؟ انا مسؤول قاطع اقول لك. حبيبي واذا مسؤول قاطع انت، هسه انا خابر لك على الامر لواء مالتك وامر فوج هم اخليه يسحبك من هنا. امر لوائي اقول لك ترى حبيبي انا عقيد بالجيش العراقي، تمام؟ عقيد، رتبه عقيد. واذا عقيد وجاي احكي وياك، جاي احكي وياك بالاخوة، ما نريد نصادم وياكم انه انتم تفتحون الطريق وتطلع من هنا. تمام تمام، اسحب القوة مالتك هاي وانسحب يلا. اقول لك شنو؟ المنطقة ممنوع احد يدخل بيها. حبيبي. احترم نفسك، احترم نفسك، سيادة العقيد، سيادة العقيد. لا لا لا، احترم نفسك، احترم نفسك. انت الظاهر داخل المنطقة بحيف صدر وما تدري الجيش العراقي ايش قد ضحى. تمام؟ هاي حماياتك. زين انت منزل حمايات، لازم من اسلحة. لا تصيح لك، لا تصيح جبان، لا تصيح، لا تصيح، اي لا تصيح. نزل اسلحتكم. تليفون واحد افصلك انت واللي وياك هم الفوج كلها هسه اطفيكم، تدري لو هسه هاي وليا مال مخانيث، رافعين اسلحتكم علي، رافعين اسلحتكم علي. حسين وين حسين؟ وين حسين؟ جند حسين تعال ابن الجواد، لك عافني بوحدي. يا جند حسين هذا يا هاي. اصبر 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 اصبر، خاتل ورا الهمر هسه راح اجيك. خاتل ورا الهمر وعايفني يم ذول. عيني سيادة النائب، بلا زحمة عليك، خلي جماعتك يوقفون يمك. نعم تعالوا شباب يمي، تعال. شوف انا جيت نقل جديد على هاي المنطقة. منو نقلك؟ من هو؟ امر لواء 22 هو خلاني، قال لي انت العقيد مسؤول هاي المنطقة، تمام؟ اذا ناداني اللواء وقال لي خلي سيادة النائب يفرض حظر التجوال، انا بخدمتك. انا بخدمتك، تمام؟ بس مال انت واقف انت وعناصرك مسلحين ونازلين بنص الشارع، هذا ما مقبول. حبيبي مثل ما جاي اقول لك، مثل ما انت عندك امر عسكري، انا عندي امر هم من رئاسة الوزراء، انا امر بكيف، انا اللي ببالي اسوي. زين انا مسؤول قاطع. اي حبيبي، واذا مسؤول قاطع، انا نائب بالدولة جاي احكي وياك، انا نائب بالدولة، فرضت منع تجوال بهاي المنطقة، عندي شغل فيها. تمام، لعد اذا انت صدق زلمة، تمام؟ الا على جثتي، يلا تفوت منا، يلا خل ابقى واقف هنا، ادعمني اذا انت صدق زلمة. يلا. من بظهرك سولف لك. انا لك انا عقيد قضيت لك الا كسر سنونك بحلقك، الا على المكشوف. يشمر علينا سيادتك، يشمر علينا. بالسيارة، صعدوا بالسيارة. الا كسر سنونك بحلقك، اسحقني والله، خليك تسحقني وما تعبر. صعد. تدعمني والله ما تعبر، والله ما تعبر. لك لا ظل صيح. يلا دعمني، يلا اذا انت صدق زلمة ادعمني. واذا دعمتك شو؟ وانت من هو انت؟ ادعمني. ارموا بالشارع. لا امر لواء، لا امر فوج، كلكم احدكم برجلي، سمعت لو لا؟ يلا. ابقى نعلى على ابو الخلف، ارمي عليهم، ارمي. اصعد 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 اصعد، لك اصعد على الجنر ابن القوة، لك اصعد وراه. وين يشرد؟ وراه وراه، ما اعرفه. لا لا، ذاك قدامي. الله باوح، شمروا صاحبهم من السيارة. توقف بمكبرات الصوت، توقف. حسين حسين حسين، لا ترمي، لا ترمي عليهم. ورا ورا، ما لك علاقه، ورا ورا. طب عليهم حسين، طب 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 سلاحك. سلموا نفسكم، سلم نفسك، ارفع ايدك، ارفع ايدك. ما تتوب انت ولك؟ ارفع ايدك، ارفع ايدك. ما توباني. انت ما تتوب لو لا؟ شلون تضرب السيطرة؟ ارفع ارفع ايدك، ارفع ايدك، ارفع ايدك. اقول لك انا الدولة، ولا كان النائب شعلان، ما تعرفني؟ ما تعرف النائب شعلان انت؟ ارفع. الله يطيح حظك. على ركبك، على ركبك، على ركبك، على ركبك. اوقف اوقف، بخدمتك انا، بخدمتك، بخدمتك. انت الثاني على ركبك، الثاني على ركبك، يلا. يلا ايدك على ركبك على السريع، يلا يلا. ما سووا بينا. اقطع اقطع اطلاق نار. بخدمتك انا. الجيش العراقي. الجيش العراقي. تتجاوز تتجاوز على حضرة النائب. بخدمتك. طالع عينك. بخدمتكم والله. نقول لك ارجع، نقول لك ارجع. والله بخدمتك، والله بخدمتك سيادة النائب. سيادتك انقعد على البطل؟ لا لا. الجيش قلت لي، مو قلت للجيش وعقيد خابصنا، وهاي هذول نحير شو نسوي بيهم. سيادة النائب. هذا مو راحة، هذا سيادة النائب، سيادة النائب، سيادة النائب، سيادة النائب. سيادة النائب. اطير رقبته، اطير رقبته. لا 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 لا، خلينا نشوفهم ايش يردون ذولا. سيادة النائب، سيادة النائب، اطلب من عندك طلب اخير، تعفي عن صديقي. وليش صديقك؟ اعفي عن صديقي. ليش ما اذبكم بالسجن انت وصديقك؟ سيادة النائب. ها؟ ابوس رجلك، ابوس رجلك، ابوس رجلك، لا لا تضرب صاحبي، لا. لا عوفه خطيه، عوفه. لا تضربني، لا تضربني، تخرب الحادث. لا لا لا، حاليا احنا عندنا شغل كلش قوي بالميناء، هذول نعوفهم. عوفهم. اوعدك وعد شرف بعد ما الحكم، ما الحكم بعد. انت العقيد، شو اسمك انت؟ انا عقيد محمد. العقيد محمد، اذا اشوفك بشارع اي لو وين ما كان القاك ولعبت بذيلك غير، اي لا انسى والله راسك اقطعه لك. بخدمتك هاي، بخدمتك. يلا حماية للميناء، حماية. خذ صاحبك، يلا ورمنا. تمام. يلا للميناء حماية. تعال صورونا، هذا قام يصورنا، تعال. يا صورنا هذا تعال اصعد. حماية النائب هذا صورنا، تعال اصعد. بس لا يودوها لعبة فوق. اي شبابنا الطيبة متابعينا، اسم ال server توب لايف. يا اخوان هم راحوا بحاله وحده، اقدر اقتل هذا النائب، لازم استقيل واروح انتقم من عنده. شنو رايكم؟ ها حسين تعال، تعال حسين تعال. وين القناص؟ تعال طلع القناص، خلي اقتاله بالقناص، تعال. اي تلقاه بالصندوق مال همر، تعال. اذا وصلنا تصويت يقول هذا القناص. حسين تريد تبطل من الدوام ونرجع كرامتنا ونقتل هذا النائب، لو تريد تبقى بالجيش؟ شوف خل اقول لك شغله، هو هذا هانه. اي والله صورنا، انه صورني. اكو واحد تفل علي، هذا الا تفل بحلقة. اي والله تفل على من شلاخك طيزي. شك طيزك؟ يلا مو مشكلة، يلا بس التفله. المهم شو رايك هسه؟ نبطل؟ هسه هو اول وتالي راحت الكرامة، بس لازم نرجعها. لازم نبطل من الدوام، نكتله. لازم نبطل، شلون لعد؟ انت من يا عمام قلت لي انت سيد؟ انا سيد. يلا تعال اصعد، يلا تعال، حضر نفسك ترى وراها مبطلين احنا، نذب الهمر ونشرد. يلا يا اخوان اللي يريدنا نقتل النائب يكتب، ايش يكتب؟ رقم 1. يلا يا اخوان تصويت. هم راحوا طبوا للميناء، الميناء ام قصر. ايش يسوون بالميناء؟ سمعتهم يقولون عندنا شغله بالميناء ما ادري شنو. اي اصبر احنا رايحين للميناء نطوب. اقول لك انت قوي بالقناص؟ اني؟ اي قوي. هسه راح شوف ايش راح اسوي له. شباب تكبيسكم على الشاشة يا اخوان، كل واحد يكبس لنا على الشاشة 10 مرات يا اخوان، خلينا نوصل 10,000. حسين لازم الهمر نحطها هنا ونتسلل، هذا الميناء وصلنا له. دير بالك لا يشوفونها هالمرة، هذيك المرة خلصت على تفله وشلاق، هالمرة شو يسوون بينا؟ يلا تعالوا وياي، تعال اركض. بح هذا واحد بالتعليقات من الشباب يقول لي جاي تمشي wrong side. حبيبي اصلا احنا راح نبطل من الجيش، اجى نائب هو وحمايته ضرطنا تضرط، موتنا تموت، فاحنا راح نقتل هذا النائب ونخلص من هاي السالفة. هذيك باخره اعتقد هي جاي يستلمها النائب هذا القواد. تعال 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 تعال، هاي باخره تعال. راح ننتقم من عنده هذا النائب. اويلي ذولاك، تعال اصعد اصعد اصعد. لك باع الكراتين جاي يحملوها باوع. وشنو هاي؟ جاي تشوف هذا النائب. هذا واقف بنصهم. هذا؟ ايه. زين شو استلموا من هالباخره؟ شنو ايش قاعد بعد جنطه، بعد ذيك الجنطه. وينها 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 وينها؟ ذيك لازمها ذيك باوع. وداها للنائب، بعد النائب دار. هاي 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 حسين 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 تسمعني؟ قيس لي سرعة الرياح ايش قد بسرعة؟ حتى ما اخطي. سرعة الرياح؟ اي سرعة الرياح ايش قد؟ اصبر اصبر. طلع هذا مال شو اسمه مال الرياح. سرعة الرياح. باع جماعته شايلين صناديق كلها فلوس ودفاتر وكراتين. سرعة الرياح ايش قد؟ شباب ترى اذا اختاليت النائب ابطل من العسكري. موافقين متابعيني؟ سرعة الرياح حاليا اي 3 كيلومتر بالساعة. الهدف غير ثابت متحرك. هاي المشكلة. شباب حطوا لنا like. هاي وين يأشر باع النائب؟ شغل. باوع باع الجنطة باع الجنطة. اي اصبر خل اقيس سرعة الرياح ايش قد؟ يا الله حسين. سرعة الرياح 43.5. لازم تاخذ المنظار يسارك. النائب واقف اخر عجله على اليسار، تمام؟ ايه راح اختال انا، راح اختال اني وين القناص؟ اي راح اختال النائب. يلا يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. بس حسين لازم قبل نركض. يلا قبل نشرد. يلا اصبر، ايدي ترجف حسين، ايدي ترجف. بس على كيفك على كيفك، قول يا الله. بس اقول لك هذا ذاك تلتق بالقناص راح يعتبروه بطل ويموت شهيد. زين لا تقتله هو. ها اقتل هذا الحماية اللي وياه، هذا اللي لا احسن ما اضربه براسه ويقولون انضرب طلقه براسه ومات. خل اضربه طلقه بطيزه ويقول مات من طيزه. ايه اصبر اصبر منابه بطيز. ايه اصبر بس خلي يندار اصلخه. اي هاي سنترت هلب بهذا النائب وين بهذا الحماية مالته. بس شلون اكتله؟ بس مو هو واقف ورا. اصبر لي. تعال منا. هاي يلا منا راح اصلخه منا. اصبر حسين انت وياي باوع. انا اصلخه طلقه وانت مصلخه طلقه. يلا 1 2 3. اشرد حسين، اشرد حسين. قتلت الثاني. الثالث قتلته حسين. يلا اشرد. اشرد. راح يعممون علينا. وياك طحت هاني. اركض وراي. هذا واحد قتلته. اركض. شباب اي شخص حاب ينضم ويانا يبشر، بس شاركونا البث. عوف الهمر. لك يا شنو عوف الهمر، ناخذها. اصعد. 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 شباب اخذ الثاني لو لا يا اخوان؟ والله عبالي حقيقة ارجوان. ايش عبالك لعد هذا نائب تفل علي قبل شوي. هسه انا بعد بطلت من الجيش، راح اروح ابدل ملابسي واعيش حياتي مدني. ما حد يعرف منو قتله، راح اطبق الهمر بمكان مخفي واشرد. اروح ليا محافظة، بيا محافظة. اي قتلت هذا النائب شعلان قتلته. شباب يا محافظة منو يلفيني؟ منو يريدني؟ والله انت خوش زلمة عاشت ايدك، اروح لك على الساعدي. والله لو حقيقة فلا تدبرها، احترم نفسك، قتلناها هسه قدامك. يا محافظة شباب تختلوني بيا محافظة. سووا لنا متابعه حتى تعليقاتكم تطلع. اقول لك لازم نبدل السيارة، نضم هاي السيارة ونبدلها حتى الجيش ياخذها. مو جيت لك انا لازم نضمها هاي. وين نضمها بيا مكان؟ ما ادري والله. ها هي بعد الشباب خلي يسوون يطلعون هذا، يطلعون من ال room بعد هاي نلعب عادي. ياخذون راحتهم. واحنا وين نضم الهمر؟ وين اضم الهمر؟ احكي لي. هنا نزلها منا على الشارع. منا اي منا. منا نزلها؟ اي نزلها منا. لا. وين رايح؟ الهمر وين اضمها؟ روح قبل. طب منا على اليسار، منا على اليسار. طب منا؟ اي طب منا. حي الله العراقيين الابطال. يسرى. بس اصبر. يلا تعال. شبابنا الطيبة متابعيني سمعوني. احنا طبعا ايش سوينا هسه؟ اخترقنا القانون، خالفنا القانون، انا والجندي صاحبي، وقتلنا النائب بدون ما حد يدري، لان النائب تجاوز علينا. تمام؟ فاحنا هسه راح نبطل من الجيش حتى الجريمة تختفي، بعد ما حد يدري منو قتله. تمام؟ راح نصير هاربين. okay؟ فمنو حاب ينضم ويانا، يصير ويانا بالعصابه مالتنا؟ راح نسوي عصابة حتى هذول النواب اعرف شلون اربيهم. بسرعة شباب. اجاكم الشرطة. حياك الله، انت ما تخاف انك بطل، متابعك من الامارات يا عمرو، حياك الله. يلا شباب عيني، روح جيب لي سيارة وخل نروح نبدل ملابسنا، يلا بسرعة. هاي الهمار خل اضمها حتى هم الجيش هسه يلقونها، مواطن يبلغ عليها. خل اطبق الهمر هنا. تمام شباب، منو حاب ينضم ويانا؟ ينضم ويانا انا وياك بالديسكورد، اهلا وسهلا. اويلي اعطيني اياها. شباب اي شخص حاب ينضم ويانا خليه يسوي متابعه ويسوي لنا جوا نسخ الرابط. يلا يا اخوان نسخ الرابط يا اخوان. يلا راح اروح نبدل ملابسنا. اصبر اني احب شلون اقدر انضم وياكم. تابعني وراسلنا وتدلل. حكيم كفو عليك يا حكيم. شباب برايكم نقدم تعيين من جديد لو شو اسمه؟ روح احكي ديبالا live احنا ديبالا. شباب برايكم شنو؟ من ذولي؟ من ذولي؟ افلت شنو؟ ما ادري بيهم. لك يحكي المتابعين ما ادري شلون اجوا ذولي. خرب خرب. حسين هاي السيارة لازم نغيرها، شلون عرفوا؟ نروح نبدل، خل نروح نبدل، ما يعرفونا، خل نروح نبدل. اروح ابدل؟ اي خل نروح نبدل. لك ذولي وراي خرب. ورانا باعش قد؟ شنو؟ باعش قد؟ باوع باوع. يردون يقتلوني بعد سو. جاك حبيبي بالحاكيه، جاك بالحاكيه يا ابو اللاند كروز. اوقف اوقف حبيبي، اوقف حبيبي، جاي اقول لك اوقف. ابو الجكساره السوداء، اذا ما توقف راح تطلق النار عليك. جاي احكي وياك يا بالحاكيه، جاي احكي وياك، جاي احكي وياك بالحاكيه. وقفت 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 وقفت. وقفوه وقفوه وقفوه، هذا وقفوه. ارفع ايدك حسين، ارفع ايدك. البتوني ها اخويا، ها شو مسوين احنا؟ شو مسوين؟ شو مسوين حبيبي؟ الفعلة مالتك هاي عبالك يعني انت يعني شنو؟ من عرفك. ارجع لي ارجع لي ارجع لي ارجع لي اخويا، ترى انا كنت بالرطبه حبيبي. انا بالرطبه كنت بالرطبه، ما اعرف شنو نازل مجاز. عقيد محمد اسمك شو؟ اعطونا الصورة التصوير يشبه انت. لا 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 مو عقيد محمد، لا. اي والله مو انتم شو اسمه كتلت اللواء شعلان، شو اسمه النائب شعلان؟ لا عمي وين غلطان، مو احنا كتلنا النائب شعلان، والله مو احنا. ولكن النائب شعلان شلون تقتلون انتم؟ والله مو انا. بعد من هو القتلة؟ من هو؟ ما ادري. لا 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 مو هذا يمكن. مو انا، اي والله مو انا. اي والله. ننسحب، خلينا ننسحب، انسحبوا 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 يا ولد. مو هم مو انا. متفقين بيكم هذول نازلين، توهم نازلين هذول. ايوه اي والله، بس افتح صاحبي كلبشتوه. يا ولد وين المفتاح مال كلب؟ اعطيني اعطيني. كان بعد سووا بسيارتنا زين. هاي سيارتنا اللي زرفتوها الزرف. انت تعوضك ان شاء الله الدولة من شو اسمه النواب يعطيكم ان شاء الله. اي والله. يلا روح روح. تحياتنا تحياتنا لك. يلا يلا هذا ما جاي. وين راح سيادتك؟ انا ما ارتحيت لهم، ما ارتحيت لهم والله ابد. بس صاحبي فتحوه، خله صعده ياخذه وياي. يلا مو مشكلة، يلا مو مشكلة، مو مشكلة. بعدونا شباب مو مشتبهين بيقولكم فشلتونا وي هذا ما ادري منين هذا عسكري. يلا متسم خيولي عبالنا هو والله شبه بالتصوير. سحبوا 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 خليه يشوف هاي. وياي قلبه وقف، قلبه وقف. هم زين ما يعرفون، نروح للعامة. هم زين ما يعرفوني، قلبه وقف حتى كليته طاحت. خل اطبق هنا، اخذ لي set ملابس مرتب. شباب بسرعة قولوا لي ابقى بالسلك العسكري هذا يا server اسمه توب لايف. اذا تحب تدخل ال server قول لهم اجويه مجموعة شنايزر. ويا جماعة شنايزر قلهم شباب منو حاب ينضم ويانا؟ بسرعة بسرعة. تغيير الملابس، خلي البس دني. بشرفكم شلوني؟ تراني حلو ها؟ حلو لو مو حلو عليكم والله. سيدي هدوني هدوني سيدي هدوني. وينك انت؟ يلا تعال تعال بحل ملابس، تعال بدل ملابسك تعال. جايك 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 جايك. يلا هذا اللي بصف المركز مال الشرطة. شباب حلو؟ مو حلو؟ شوف ترى هذا يشبهني بالضبط. يعني حواجبه، لا بس حواجبه مو هيك اني. عيوني، لحيتي، شعري يشبهني ترى. تفعيل لو لا؟ بدون تفعيل. مرتب اروح لك فدوه يا حبيبي. شباب هسه شو اسوي اني؟ هسه انا هسه بعد ما عندي رتبه. وين اتعين؟ ابيع فحم درجه اولى. حبيبي شو تبيع فحم؟ الله يخليك، احنا تبيع فحم يمي؟ هذول منهم هذولي؟ والله يخوفون ذول جماعة السيارات السود. انت غيرت ملابسك بس شنو؟ انت غيرت ملابسك؟ اي غيرت ملابسي. وين صديقك؟ حسين وينه؟ كان يم المحل مال الملابس. تعال. اجيتك اجيتك اجيتك. توم هدوني جيت مشي. هاي سيارة سوداء. احتاج شيء. اهلا وسهلا، حياك قواك الله حبيبي. حبيبي حياك الله. اخوي والله انا اخاف من هاي السيارات السود. لا لا ما عندنا شيء. ها ناس فقره. ناس فقره؟ نعم. اقول لك بس يعني جانب نفتر بالمدينة، عندنا القائد مالتنا مقتول ودا ندور على اي والله اي والله سمعت على اساس كاتلين النائب شعلان، كاتلين النائب شعلان. اي والله. اي صدق كاتلين النائب شعلان؟ اي والله كاتليه، الله يرحمه، كان خوش رجال. وين مقركم؟ اقول لك وين مقركم؟ انت شو لك دخل؟ حسين غلط هالملابس. شو لك غلط؟ شو لك غلط؟ يلا يلا تمام، اسف حبيبي اسف. اي هاي سوالف يعني سرية ما نقدر نعطيها لاحد. اسف حبيبي اسف. حبيبي حبيبي، تحتاج شيء؟ اروح لك فدوه يا طيب. حبيبي في امان الله. الله وياك الله وياك. تعال اصعد اصعد حسين. اصعد حسين. ماشينا يا حسين. ماشينا هاي. هذا من هذا؟ عليكم. وعليكم السلام. هذا من هذا؟ من انت؟ الاحوال. من انت؟ انت منو؟ ها؟ اقول لك وياك احد متابعيك بارك الله بيك، جماهيرك جماهيرك. انت طبيت من البث؟ لا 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 حجي شبيح، احنا بالبث. حياك الله اهلا وسهلا. تعال تعال ويانا اصعد ويانا. الله يحييك. اصعد ويانا اصعد. اصعد تعال تفضل. صح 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 بارك الله فيك. صح. قاعد يفترون. باوع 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 علينا. ايه ايش بيه الشرطي؟ اصبر الشرطي ايش بيه؟ عيني سيادة الضابط. هذا ايش بيه؟ ايش فيهم العالم؟ شكو يا اخوي شكو يا ولد. ايش فيهم حسين؟ شبابنا الطيبة اللي ما مسوي متابعه خلي يسوي متابعه يا اخوان. ما ادري هذا ايش فيه هذا؟ شو يريد هذا ابو سيارة سوداء؟ شو يريد؟ حبيبي شو تريد؟ احنا مواطنين شنو شكو؟ والله شو تريد؟ احكي يا حسين قل له شو يريد؟ قل له شو تريد؟ قل له مسوين شيء احنا؟ تفضل. شباب يا الربع متابعينا ترى الدنيا مقلوبة، انكتل نائب، انا قتلت نائب وما يدرون. لك بارك الله فيك. اصعد حسين اصعد. حياكم الله شباب، من وين متابعين البث يا اخوان؟ عباس الاسد حياك الله يا اخوان. راح اسوي لكم شنايزر اختفي وغير سيارتك. okay هم شاكين بيه، شاكين بيه ترى. هذا بعده لاحقنا، هذا ابو السيارة السوداء بعده لاحقنا، يخبطني. هذا منو؟ ما ادري والله ما ادري. تفضل حبيبي يا ولد. تفضل. غير اعرف شو يريد من عندي. والله ما ادري. هذول مراقبيننا، لك مراقبيننا هذول. الله هذا ايش فيه؟ هذا ايش فيه؟ شو اسوي له هذا؟ ايش فيه؟ عمل وياهم؟ تفضل. تفضل عيني تفضل. ايش محتاج؟ السلام عليكم شباب، شلونكم؟ وعليكم السلام. اخوان بس بلا امر عليكم، ما شفتوا الجيش العراقي دخل منا؟ لا والله. لا والله سيدي ما شفت جيش عراقي، ما شفتوه؟ لا والله لا والله. هم عراقية شيء، هذا ضابط عقيد. لا والله ابد. تمام تمام. فدوى لقلبك. اعتذر منكم. فدوى لقلبك حبيبي. وجهك وجهك وجهك. اقول لك باوع. احنا هيك ما تفيدنا. احنا هيك ما تفيدنا. انت خريج يا صف انت؟ اني؟ اي؟ سادس اعدادي. باوع كون ديبالا يفتهم، نريد نروح على رئيس الوزراء نقدم انا وياك. تمام؟ احنا خدمنا الوطن وما ادري شنو، نريده بلكت يوظفنا بمديريه الاستخبارات والامن. شباب شنو رايكم؟ اتوظف مدير استخبارات وامن؟ يا اخبار شباب يا الربع. هناك لبسهم يختلف مو؟ ايه لبسهم يختلف هناك. يا اخوان شو تقولون؟ اتوظف مدير استخبارات وامن؟ اذا وصلنا المشاركات، هذا نسخ الرابط الجوه 100 100 100، هسه احنا 40، اذا وصلنا 100 نسخ الرابط شباب والله العظيم اقدم عليها، بس لازم ادفع فلوس. يقول لك هو بالقصر الجمهوري.